يا شباب، لغاية دلوقتي احنا خلاص اتعرفنا على كل التولز اللي احنا محتاجينها عشان نجيب appropriate and safe vascular access. تعال بقى اخدكم على الجانب العملي من الليكشر دي. طيب خليني انا رسمت هنا قدامي رسمتين، معلش الرسم بتاعي مش كويس قوي، ولكن ده عندنا البلفيك بونز اهو، ودي السباين، وعندنا هنا الفيمر هيد اوف ذا فيمر على الناحيتين، ونفس الكلام هنا. تمام. انا ايه اللي هعمله دلوقتي لو حد اخدني في الاي ار سويت وقال لي اتفضل هات اكسس؟ طيب اول حاجه يا شباب اللي بنعمله ده الكلاسيك تيتشنج، ان احنا بنيجي على الليفل اوف ذا ميد فيمر وبنحط حاجه راديو بيك زي ما يكون مثلا كلامب او اي حاجه، وبنعلم الليفل اوف ذا ميد فيمر على جلد العيان بالماركر كده بالظبط. تمام. طيب ليه احنا بنعمل كده يا شباب؟ لان ايام زمان قبل اختراع الالترا ساوند زي ما قلنا ما كانش فيه الا البالبيشن ميثود، فكانوا عايزين يضمنوا ان الاكسس بتاعهم يبقى جود اكسس. جود اكسس باي انجيوجرافيك مينز معناه ان انت تكون above البايفوركيشن وتكون تحت بلاد فيسل مهم جدا بيطلع اسمه الانفيريور ايبيجاستريك ارتري. تمام. بيبقى طالع من الميديال اسبكت كده. خلاص، يبقى كل المنطقه دي تعتبر جود تارجت اريا. تمام. فوجد ان الليفل اوف ذا ميد فيمر معظم الاحيان بيبقى في المنطقه السيف اللي انا ممكن اخش فيها في الكومن فيمورال ارتري. تمام. طبعا every now and then هتقابلك حاله هيكون البايفوركيشن فيها اعلى، فالحالات دي هتبقى يعني مش كتيره، لكن معظم الاحيان الليفل اوف ذا ميد فيمر بيبقى هو الليفل الكويس للاكسس. تمام. طيب في بعض الناس هتسال هو ليه يعني الليفل ده؟ لاسباب كتير يا شباب. اولا زي ما قلنا ان مهم جدا انك تكون above the bifurcation، لانك لو عملت access في one of these branches غالبا اول حاجه البرانش هيكون صغير قوي. نمره 2 طب معناه انه صغير قوي؟ صغير قوي معناه ان دخول الشيس فيه ممكن يكون اوكلوسيف، يعني انت ممكن تحط الشيس يقفل مرور البلاد للرجل وبالتالي يعمل اسكيميا. نمره 2 ان كل ما بننزل لتحت يا شباب كل ما الارتريز والفينز بتقرب لبعض، وبالتالي لو انت خاصه بتعمل البالبيشن ميثود احتمالات انك تعمل ارتيريو فينس فيسلا اعلى. تمام. بينما كل ما بنطلع لفوق كل ما الفين بيبعد عن الارتري. الحاجة الثالثة كمان يا شباب ان ايام زمان ولغاية دلوقتي يعني كتير من الاماكن بتعمل الكومبريشن ميثود at the end of the procedure، بعد ما يطلع كل حاجة عشان يوقف النزيف بيضغط. انت دايما لما تكون عايز تضغط اي حاجة محتاج حاجة ورا تستقبل الحاجة اللي انت بتضغطها دي، بمعنى ان لو الشريان هنا زي ده كده انا عايز لما اضغط الشريان الاقي حاجة توقف ورا، وده اللي بيحصل مع الهيد اوف ذا فيمر. لما انا بضغط على الارتري ده يا شباب الارتري بيبقى compressed against the head of the femur، وبالتالي البريشر اللي انا بحطه بيبقى معظمه فعلا ترانسميتد للارتري. لكن كل ما بطلع فوق كل ما بيبقاش فيه بون ورا الارتري، فكل ما اضغط قوي خاصه في الناس اللي عندهم سمنه كتير جدا من البريشر ده معظمه بيروح في السبكوتينيوس تيشو ومفيش حاجه بتصد الارتري من ورا، وبالتالي احتمالات ان يحصل عندك uncontrolled هيماتوما اعلى. تمام. يبقى ده ليه احنا بنعمل كده. طيب بعد كده هتختار واحده من الطرق، اما انك عايز تاكسس باي بالبيشن او عايز تاكسس باي الترا ساوند. طيب لو هتاكسس باي الترا ساوند يا شباب انا ستيل بحط هذا الخط. في كتير جدا ما بيحطوش، يعني بيبتدي يقول انا مش محتاج، انا بالالترا ساوند اقدر اشوف البايفوركيشن واقدر اخش عند الليفل ده من غير الخط ده. انا بحب احط الخط ده لان بحب وانا بعمل الالترا ساوند لو تلاقيت ان الالترا ساوند فايندنجز لمكان مناسب للاكسس كويسه وفي نفس الليفل بتاع اللاين ده انا كده فيري كومفورتبل ان انا صح. لكن لو لقيت ان انا بعمل الترا ساوند سكان واخترت نقطه هنا لان هي شكلها كويس وانا بعيد قوي عن النقطه اللي على الميد فيمر، لا بنزل غالبا واختار نقطه اقرب للميد فيمر. تمام. الالترا ساوند بيوريك بعض النقط يا شباب اللي مش هتعرفها بالبالبيشن، الا وهي الاسيروسكليروسس. يعني ممكن يكون في اسيروسكليروسس في الحته دي من الشريان، ولكن الاسيروسكليروتيك بليك بتبقى اصغر حاجه هنا، فانت ممكن تاكسس هنا احسن من هنا. تمام.
فانت مسموح لك يعني بعض السنتيمترات من الاختلاف، ولكن مش المفروض تكون تاكسس هنا وتروح تاكسس هنا، ما ينفعش. خلاص، ده اللي بيعمل مشاكل كتير وبنشوفها كتير. فلو سمحت just follow the rules. حط الخط بتاعك، مش هياخد ثانيه على السكين، وابتدي. طيب هنتكلم لو هنعمل اكسس بالبلبيشن بنعمل ايه. بنجيب الصبعين دول يا شباب وبنحطهم وبنضغط على الشريان. في ناس بتستخدم 3 صوابع، في ناس بتستخدم صبعين. الفكره كلها انك تحس بلس كويس فوق وبلس كويس تحت، ويبقى ما بينهم في نقطه موجوده عشان تاكسس فيها بالنيدل بتاعتك. تمام، ده اللي بتعمله بالبلبيشن ميثود. ونصيحتي ليك ان حاول تبلبيت يمين وشمال لغايه لما تحس السترونجست بالس، لان في بعض الاحيان البلس يا جماعه بيبقى ترانسميتد في السوفت تيشو. يعني انت لو حطيت ايدك هنا هتحس شويه بلس، لكن لما تحرك هتحس at one point this is the strongest pulse، يبقى this is the site ان انا هبنكشر في الارتري. تمام. لو بتعمل الترا ساوند فهو الترا ساوند سكان عادي خالص، ترانسفيرس اكسس. بتعمل السكان بتاعك وبتشوف بيبقى عباره عن السكين عامل كده والسبكوتينيوس تيشو، وبعد كده بتشوف الشريان. طبعا لو انت جاي من كودال تو كرينيال، من الرجل للدماغ، في الاول هتشوف حاجتين غالبا وراهم في حاجتين تانيين، دول الايه الارتريز، السوبرفيشال اند ديب فيمورال ارتريز اند فينز. كل ما بتطلع لفوق كل ما الارتريز دي بتبتدي تقرب لبعض، وبعد كده بيجوين، وبعد كده يتحولوا الى شريان واحد. يبقى انا بحط السونار كده وابتدي اتحرك فوق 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 لغايه لما اوصل لنقطه كويسه. طيب افرض لقيت هنا في اثيروسكليروتيك بليك عامله كده، يعني بيبقى ملوش لازمه اخش هنا، هطلع لفوق شويه هلاقي الشريان بقى احسن ومفتوح بالنسبه لي. خلاص. طيب ايا كانت الطريقه اللي هنستخدمها يا شباب، هنبص على الاكسس بتاعنا في الشريان هيبقى عامل ازاي. ده الشريان اهو، انا عملته تاني باللونجيتيودينال اكسس. مهم جدا يا شباب ان كلاسيك تيتشنج ان انت دايما تاكسس في 45 ديجريز. خلاص، انت عندك الانجل دي كده 45 ديجريز. ليه؟ لان ده لو انت بصيت هيعمل لك اسهل طريقه لدخول الوايرز، وان المسار بتاعك يكون سموث. تمام. لو انت دخلت كده هتواجه مشكله ان الواير هيخش كده ويضطر يعمل اكيوت كيرف. ولو انت دخلت كده، ودي اخطر حاجه، انت ممكن بص حضرتك السكين اكسس هيبقى هنا، بس انت اكشولي اكسس ذا ارتري هنا، وهي دي المشكله اللي بتحصل في كتير من الحالات اللي بيعملوا اللي بيجونا بالكومبليكيشن اوف بليدنج افتر كاثيتر. ده بيبقى غالبا عمل كده، بيبقى الاوبريتور هو دخل السكين هنا، ولكن قاعد يمشي فيري شالو لغايه لما دخل الارتري هنا، فبالتالي بينتهي في مكان عالي هنا، وعشان كده بيحصل بليدنج. لان زي ما قلنا مفيش، لما بيجي يعمل كومبريشن مفيش حاجه بتريتين هذا البريشر على الارتري. فخليك في الكلاسيك تيتشنج 45 درجه، سواء باي بالبيشن او باي الترا ساوند. تمام. هحط صبعي كده وهخش 45 درجه. اول لما هيجي لي البلاد ريتيرن هعمل الكلام اللي احنا قلناه قبل كده، هجيب على طول المايكرو بانكشر لو هتستخدم المايكرو بانكشر سيت، وانا عندي بلاد ريتيرن هدخل الواير اهو، الواير هيمشي كده. تمام. انا يا شباب في اللحظه دي باخد دايما صوره، باخد سبوت ايمج الفلوروسكوبي عشان ادوكيومنت البوزيشن لاسباب كتيره، منها ميديكال ايشوز. لو حصل معاك اي كومبليكيشن بعد كده تقدر تدوكيومنت، لا والله انا الاكسس بتاعي كان مظبوط عند الليفل اوف ذا ميد فيمر والواير كان داخل بسهوله جدا. طيب نيجي لنقطه مهمه جدا يا شباب في البراكتيكاليتي وفي الامتحانات، الا وهي قاعده في الاي ار بشكل عام: never advance a wire against resistance. خلاص، ما تدخلش الواير بتاعك وفيه ريزيستنس. لو انت جيت تدخل الواير وحسيت ان في حاجه صعبه ما تزقش، لان لو زقيت الواير هيلاقي طريق انه يمشي. لكن الفكره كلها ايه اللي حصل وليه حصل، ده كله هنتكلم عليه في حلقه تانية ان شاء الله قريب. ولكن القاعده ان الواير لازم يمشي بشكل سموث خالص يا شباب. تمام. في الاول انا بنصح دايما النواب وانا بعلمهم نستخدم الفلورو ازيد شويه، يعني لو الناس عندها خبره ممكن تعمل الخطوات دي كلها من غير فلورو. لما بيكون النايب لسه بيتعلم بتحب ان توريه شكل الواير وهو داخل بسهوله مع احساسه، عشان يعرف بعد كده ايه احساس الواير اللي ماشي بسهوله versus الواير اللي بيستراجل.
طيب ليه كده؟ ليه النقطه دي مهمه يا شباب؟ لان احنا عندنا موقفين. انت ممكن يكون عندك، انا هقسم كده الشريان ده كانهم شريانين، ممكن يكون عندك شريان مليان اثيروسكليروتيك بليكس زي كده، بس الشريان بتاع واحد شاب صغير ما عندوش مشاكل. طيب انت دلوقتي لو دخلت، خلينا نقول انت بتعمل اكسس في هذا العيان وعملت اكسس ممتاز جدا اهو، 45 درجه وكل حاجه تمام. لما تيجي تدخل الواير بتاعك، ممكن الواير يعمل يدايسكت، يخش خاصه في الارتريز اللي ما بتبقاش هيلث زي دي، ممكن تلاقي الواير يقوم داخل هنا. خلاص هنا هتحس بريزيستنس. خلاص اول لما تحس بهذه الريزيستنس، حاجه من اتنين، يا اما انك هتابلاي ذا رول وهتوقف وتري ايفالويت، يا اما انك هتزق. لو زقيت الواير هيكمل ويعمل سب انتمال دايسكشن. خلاص وده هيعمل مشاكل بعد كده، لانك لو قعدت تكمل هتضطر بعد كده تدخل على ده شيس. كل ده غلط، كل ده سب انتمال وهيعمل لك دايسكشن، وهنتكلم على النقطه دي في حلقه قادمه ان شاء الله. لكن لو انت في شريان زي ده وكل حاجه ماشيه، هتلاقي الواير ماشي كده. نقطه مهمه قوي يا شباب كمان يهمني قوي انك تعرف ان الواير المفروض يكون عامل كده. لو الواير عمل لك الشكل ده مش كويس يا شباب، ده لازم توقف. ده الواير بيقول لك ان في حاجه غلط. انا دايما بعلم النواب بتوعي ان احنا في بدايه التعليم دايما انت اللي بتدي الاوامر للتول، انت اللي بتزق الواير وانت اللي بتقول له يروح فين. كل ما بتزيد خبرتك في الاي ار، كل ما بيديفولب عندك الفيدباك، هتحس ان الواير بيديك فيدباك بيقول لك في حاجه غلط، فانت لازم تسمع وتبقى عارف ايه الغلط. اول لما تشوف الواير بيعمل كده، ده حاجه غلط يا شباب، خلاص محتاج انك تتعامل معاها. طيب هنقول ان كل حاجه مشيت تمام، وحطينا النيدل بتاعتنا، وبعد كده دخلنا الواير، وبعد كده عملنا الحاجات اللي احنا شرحناها. انا مش هقولها تاني يعني عشان الوقت. هندخل المايكرو بانكشر سيت اهي، وبعد كده هنشيل ده هو الواير، وهندخل الواير ال O35 واير بتاعنا اهو. برضه نفس القصة، لازم احس ان الواير ماشي بسهولة، مش عيب ابدا ان انا افتح الفلورو واتأكد ان الواير بتاعي دخل في الاورطة بمنتهى السهولة، وبعد كده بطلع ده اهو. خلاص ويبقى عندي الواير جوه العيان تمام. انا نصيحتي انك تدخل الواير قوي، لان في بعض الناس دخله لغاية هنا، وبعد كده اول لما يلف عشان يجيب التول الواير يخرج. فدخل الواير بتاعك لانك هتحتاج هذا الواير، دخله سكيورت وخليه في مكان كويس. طيب بعد كده الواير ده بقى موجود جوه الشريان اهو. هجيب الشيس اللي حضراتكم عارفينه اهو، وبعد كده هدخل هذا الشيس على الواير. الشيس هيبقى جاي كده على الواير اهو، وبعد كده هيخش يقعد جوه الشريان. بعد كده هشيل انا الدايليتور اهو، وبيفضل عندي الشيس جوه الشريان. هذه المنطقه هي اللي بتبقى فوق الجلد، كل ده بيبقى جوه البيشنت. الماده اللي مصنوع منها هذا الشيس زي ما قلت لحضراتكم فينت راديو اوبيك، خلاص فانت هتشوفه تحت الفلورو، ولكن مش هيبقى غامق قوي زي الواير مثلا. تمام. طيب لغايه كده انا حطيت الشيس. اول حاجه بعملها يا شباب اول لما ادخل اي تول في خاصه الاساطر، ان انا اسبريت وفلاش. يعني ايه؟ يعني انا هاجي اقوم موصل هنا سيرنج تمام، وهقوم ساحب. لو كل حاجه تمام هلاقي الدم بيجي لي بمنتهى السهوله جدا في السيرنج بتاعتي. هقوم اخد سيرنج تانية مليانه سيلين، واقوم حاقن كلين هذا الشيس تماما. تمام. طيب لو انا بعمل اسبريشن ولقيت ان الارتري البلاد مش جاي بسهوله وقاعد يقطع، يبقى فيه مشكله. خلاص لكن لو كل حاجه ماشيه تمام، هتلاقي الارتري البلاد جاي بسهوله جدا، وهتعمل فلاشنج للشيس بسهوله. تمام. طيب في نقطه بس هتوقف عندها هنا اهوت، عشان دي انا شفت ناس بتعمل مشاكل منها. ان الكلاسيك تيتشنج زي ما قلنا هتلاقي كاتب لك كده في التكست بوك، تلاقيه يقول لك access at the level of the mid femoral head. تمام. خلاص خد بالك ده الليفل اوف ذا ميد femoral head، لكن دي نقطه الميد femoral head، في فرق ما بينهم. تمام. لان الارتري دايما يا شباب بيبقى غالبا ميديال. تمام. الارتري مش انا اللي بتحكم في مكانه، ده هو ربنا خلقه، غالبا بيبقى موجود ميديال. ممكن يكون موجود سنتي يمين سنتي شمال، لكن في كتير من الاحيان مش بيبقى اوفر ذا ميد فيمر. انت بتخش في المنطقه في الليفل بتاع الميد فيمر، خلاص غالبا هيبقى ميديال تو ذا ميد فيمورال هيد. انا بقول كده ليه؟ لان انا شفت ناس جابت اكسس
كويس جدا وتاخد الفلورو تلاقي ان الاكسس بتاعها ميديال للميد فيمورال هيد، يقول ده مش اكسس كويس ويخرج يجيب اكسس تاني. لا، this is a good access. تمام. ولكن زي ما قلنا it's the level of the mid femur وليس نقطة الميد فيمر. خلاص. طيب كويس، يبقى احنا دلوقتي وصلنا حطينا الشيس اهو وعملنا له فلاشنج، كل حاجة تمام. ايه اللي هنعمله في اللحظة دي؟ اللي هنعمله في اللحظة دي يا شباب، اللي انا بفضل اعمل حاجة اسمها جروين ران. يعني ايه جروين ران؟ يعني هاجي في هذا الشيس كده بعد ما اتأكدت ان كل حاجة تمام، وهقفل كده. طبعا انا كده قفلت هذا الاتجاه فهيطلع لي بلاد من هنا. هجيب كونتراست اشبكه هنا وهعمل انجكشن. تمام. طيب دي بيسموها جروين ران. دي فايدتها ايه يا شباب؟ فايدتها ان هي بتطمنك وبالدوكيومنت ان الاكسس بتاعك سليم عشان بعد كده تتفرغ للحاله بتاعتك. تمام. طيب انا بفضل ان انا اعمل دي في بدايه الحاله. في بعض الناس بتاخرها لاخر حاجه خالص في الحاله. ليه انا بفضل اعملها في الاول؟ لان لو في مشكله انا احب اعرفها sooner than later. تمام. ليه؟ لو انت ما عملتش كده وكان في مشكله، let's say في عيانين مثلا التروما اللي بيبقوا حاطينهم على فازو بريسرز كتير، الشرايين ممكن تكون ضيقه جدا يا شباب، فالشريان ده ممكن يكون فيري سباستيك. تمام. لما تحط انت الشيز ده جواه ممكن يبقى اوكلوسيف. يعني ايه اوكلوسيف؟ يعني ما عادش الشيز بيسمح بمرور الدم في هذا الاتجاه. خد بالك انت ممكن البروسيدور بتاعتك تقعد ساعه، ساعه ونص، ساعتين على حسب. تمام. فانت ستيل محتاج وانت بتشتغل يكون في بلاد فلو رايح للرجل. لو الشيز ده اوكلوسيف ده هيبقى مشكله. الرجل هيحصل لها اسكيميا. تمام. وانا شفت حالات اسكيميا وشفت حالات ثرومبوسس من حاجات زي كده. تمام. ولذلك اعمل الاول الجروين ران، اتاكد ان كل حاجه تمام، وهنتكلم عليها ازاي لما تشوفها تعرف ان هي تمام. وبعد كده اعمل الانترفنشن بتاعك. لقيت حاجه مشكله اتعامل معاها earlier than later. هتقولي طب ما هو اكيد العيان هيقول ان رجله بتوجعه ولا اي حاجه. مش كتير من العيانين دول بيكونوا كونشس. يعني حالات التروما ممكن يكون العيان كوماتوز، ممكن يكون العيان اجيتيتد قوي وانت مزود المودريت سيديشن، فالعيان مش هيقدر يديك فيدباك تقدر تعتمد عليه. خلاص. يبقى اعمل الجروين ران بتاعك في الاول. بنعمل الجروين ران ازاي؟ زي ما قلت لحضرتك بتوصل الصبغه هنا. لو الاشعه مصدرها هنا، في بعض الناس بتفضل ان هي تتلت الاشعه الى الناحيه دي. خلاص. بحيث ان هو يوبن ببايفوركيشن، يقدر يشوفها بهذا الشكل. تمام. ده على حسب انت لو عايز تعمل كده اعمله. لو انت عندك ثقه في ان انت عارف فين البايفوركيشن خلاص مش لازم تعمل كده. تمام. طيب بنقول للعيان يا شباب، لو العيان فايق بنقول له خد بالك ان هتحس بحاجه دافيه. there will be a warm feeling along the right lower extremity. تمام. الصبغه يا شباب لما بتنزل العيان بيحس بحاجه دافيه. مهم انك تقول للعيان كده، لان لو مش عارف والعيان anxious ممكن يتحرك. تمام. ممكن يتحرك ويقول لك ايه اللي بيحصل ده. فانت مهم جدا انك دايما تحضر العيان بتاعك للي انت بتقوله. طيب انا هاخدكم على الرسمه دي عشان لسه بيزي شويه، وهنقول احنا دلوقتي خلاص في مكان كويس وحققنا الصبغه بتاعتنا. بنصور الحقنه دي يا شباب تحت الفلوروسكوبي. بنعمل DSA ديجيتال سبتراكشن انجيوجرافي عشان نشيل البون، وبنصور الحقنه دي. ايه اللي بنشوفه؟ بنشوف اول حاجه ان الصبغه بتطلع بتملى الشريان. خلاص. وبعد ما تملى الشريان بتبتدي تنزل لتحت لغايه لما بتختفي تماما بنهايه الحقنه. تمام. يبقى تاني بحقن، الصبغه بتخش بتوبسيفاي ذا بلاد فيسل اللي هو في الحاله دي هيكون الفيمورال ارتري او حتى الالياك لو انت بتحقن بحقنه قويه. وبعد كده هتكلير على طول، ما بيحصل لهاش اب هولدنج، ما بلاقيش الصبغه واقفه كده ابدا. خلاص. يعني بمعنى اصح ان مع نهايه الانجكشن دي المفروض ان انا ما اشوفش حاجه غير المنظر اللي ابتديت بيه اللي هو الفينت راديو اوبيك شيز. مش المفروض ابدا اشوف زي ما قلت حاجه متعلقه هنا او اشوف حاجه طالعه لي بره كده. كل دي مشاكل هنتكلم عليها في حلقه قادمه ان شاء الله، ولكن this is how it should show. خلاص. يبقى هبتدي بصوره ما فيهاش الا الفينت راديو اوبيك شيز، ثم هلاقي اوباسيفيكيشن اوف ذا ارتري، ثم هلاقي واش اوت لكل حاجه، وارجع تاني للوضع الاساسي. تمام.
دايما انا بقول للنواب بتاعي افضل صور لغايه لما الصبغه تختفي خالص من الصوره، تمام؟ مش عايز انت توقف تصوير والصبغه وصلت لغايه هنا، لا، استنى خالص لغايه لما تواش، سجل الحاجات دي. الحاجات دي مهمه لو حصل بعد كده لا قدر الله اي medical legal issues، الحاجات دي بتفرق قوي يا شباب. خلاص، this is a documentation that this is a good access. تمام. طيب ايه هي الانجيوجرافيك findings that this is a good access؟ ده سؤال مهم قوي يا شباب في الشفوي ومهم في البراكتس. زي ما اتفقنا انت محتاج تكون above the bifurcation اللي هي النقطة دي وتحت مستوى الانفيريور epigastric. يعني الانفيريور epigastric ممكن يطلع كده، ممكن يطلع ويعمل كده، ولكن هو لاند مارك مهمة جدا. يبقى اذن هذه المنطقة كلها منطقة كويسة، وربما يكون افضلها هو هذه النقطة، لان دي اللي at the level of the mid femoral head. خلاص يا شباب، بكده هنكون وصلنا الى ان احنا خلاص اتأكدنا ان الاكسس بتاعنا تمام، ما حصلش معانا اي complications. هنعمل النقطة المهمة قوي جدا دي يا شباب، ان احنا هنجيب سلاين فلاش وبنوصله بالشيس وبنخلي السلاين ده going all through the case. تمام. فبيبقى فيه دايما سلاين ماشي في اللاين. زي ما قلنا البلاد هيبقى accumulating في الشيس ده يا شباب، احنا مش عايزين يحصل clotting. فلو سمحت اتأكد من الخطوة دي. انا شفت حالات بيحصل فيها مشاكل كتيرة لان الخطوة دي اتنست. تمام. وانت في الاي ار احنا بنقول دايما انت مسؤول عن كل حاجة. انت ممكن تكون شغال مع فني عنده خبرة، هتلاقيه دايما في ظهرك بيفكرك لو نسيت حاجة، وممكن تكون شغال مع فني ما عندوش الخبرة دي، فهو مش هيقدر ان هو يجايد يو. فانت محتاج انك تكون عارف خطواتك وتمشي بترتيبها، ما تخليش حد يستعجلك في الاي ار ابدا. اعمل البيسكس وامشي عليها. لو انت ما وصلتش التوصيله دي والحاله طويله يا شباب، ممكن قوي يحصل بلاط وتقفل الشريان ده، وتتحول الحاله من مجرد كنت بتقفل بليد ولا اي حاجه الى ثرومبكتومي دلوقتي، ولازم تتعامل مع البلاط اللي في الفيمورال ارتري. فانت اتنقلت من مشكله لمشكله تانية خالص. وصل السلاين، اتاكد انه ماشي. السلاين باك دي يا شباب بتبقى اندر بريشر. خلاص، ليه اندر بريشر؟ لان لازم الضغط عندك هنا يكون اعلى من ضغط الشريان، والا هتلاقي الدم بيرجع كده. خلاص، انا شفت الحالات دي مع النواب بيبتدوا يشتغلوا، الفني بيديلهم اللاين، بيوصل اللاين، بيلاقي بدل ما السلاين بيخش لجوه الدم قاعد يرجع لورا. ده معناه ايه؟ معناه ان البريشر على السلاين باج مش كفايه. تمام. فبتقول للفني بتاعك لو سمحت زود البريشر. هو عباره عن قف زي اللي بنستخدمه في قياس الضغط، فبيزود البريشر لغايه لما تلاقي السلاين ابتدى يخش ويكلين كل البلد والدنيا تبقى ماشيه كويس. تمام. لغايه هنا يا شباب هنكون وصلنا لنهايه الحلقه دي من IR Pathway. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون وضحت بعض الافكار المهمه والبرنسبلز المهمه في الانترفنشن راديولوجي. في الحلقه الجايه ان شاء الله هنتكلم على مشاكل الفاسكولار اكسس وازاي نتعامل مع هذه المشاكل. اشوفكم في حلقه جايه ان شاء الله. شكرا جزيلا.